انطلقت على مستوى قاعة المحاضرات بديوان والي ولاية سيدي بلعباس فعاليات الملتقى الوطني حول الاستثمار تحت شعار بلعباس الغد فرص استثمارية واعدة، حيث شهد هذا اللقاء كلمة افتتاحية من طرف والي ولاية سيدي بلعباس والسيد المدير العام للوكالة الجزائرية لترقية الاستثمار. كما تم عرض فيديو بعنوان بلعباس الغد فرصة استثمارية واعدة ومداخلة حول الامتيازات التي تزخر بها سيدي بلعباس. اختتم اللقاء بتقديم توصيات والتي أكد من خلالها والي الولاية على خدمة المستثمرين والمتعاملين الاقتصاديين لمدهم بكل ما يحتاجونه من عون ومساعدة من أجل تحقيق كل أهدافهم الاستثمارية، شرط أن تتوفر لدى الجميع الرؤية الواضحة والإرادة السابقة في تعزيز هذه الولاية. الاستثمار في مختلف الأنشطة الاقتصادية. إنه من دواعي الفخر والاعتزاز أن تحضر ولاية سيدي بلعباس بهذا اللقاء الوطني الهام حول الاستثمار والتنمية الاقتصادية تحت شعار بلعباس الغد فرص استثمارية واعدة، ليتيح لنا وللإخوة المستثمرين والمتعاملين الاقتصاديين مناسبة ملائمة لتدارس هذا الانشغال المحوري والمندرج في صميم تعزيز المسار التنموي بهذه الولاية. إن توجيهات السيد رئيس الجمهورية تدعو إلى التركيز على الاستثمارات المجدية المنتجة للقيمة المضافة. ولاية سيدي بلعباس ولاية غنية أولا برجالها ونسائها، ثانيا يعني الموقع الاستراتيجي تاعها يعني وما تملكه من فرص ومؤهلات استثمارية كبيرة جدا. صدقوني لازم تكون قطب اقتصادي، قطب استثماري بامتياز. جامعة سيدي بلعباس حقيقة هي مصدر للأفكار، مصدر للمشاريع، نتمنى إن شاء الله تتجسد من خلال كل المستثمرين ورجال الأعمال أن تتجسد وتتحقق هذه الاستثمارات. لازم يحفز المستثمرين باش كثروا الاستثمار في المناطق الجنوبية. بصفة عامة القرض اللي يؤخذ من البنك لتمويل الاستثمار يكون بحسب مساهمة بصفة عامة نقول باسكو كاين ديكا واحد اخرين سبيسيو تبلغ النسبة 30-70%. هذا القرض موجه لل par exemple كما نقولوا حنا l'acquisition d'actifs pour l'entreprise ou là que ce soit dans le cadre d'une nouvelle création d'entreprise ou là de l'expansion des capacités de production. لا ماذا بنا أن الطالب كي يدخل الجامعة خاص يعرف شيء مقابلته حتى نغير من فكر أن هذا الشاب أن مصيره بعد الجامعة هو أن يفتح مشروع أو يكون له بديل وهو مؤسسة ناشئة أو مؤسسة مستقلة. الابتكار هو موضوع الساعة. كل قطاعات هذا العام في 2022 شفناهم تحولوا إلى تطرقوا إلى الابتكار. لماذا؟ لأنه ركيزة من ركائز التنمية والتنافسية وكذلك الدفع بالاقتصاد. اليوم نحن هنا لأننا ركيزة من الركائز الثلاثة للتحدث عن الاستثمار بالنسبة للاستثمار على الساحة الوطنية، ولكن بشكل خاص بالنسبة للاستثمار في مدينة أو ولاية سيدي بلعباس. إذن الاستثمار يجب أن يكون مبني على ثلاث ركائز، وهي الجانب البشري بالنسبة للطرف الجامعة، لكن يمكن أيضا يكون بالنسبة للتكوين المهني أو المتخرجين. بالركيزة الثانية وهي المستثمرين الاقتصاديين، والركيزة الثالثة هي الإدارة أو على صح التعبير الولاية كممثلة للإدارة. اليوم كممثلين عن الجامعة وممثلين عن الحاضنات ارتأينا أن نكون معكم حتى نتحدث عن الابتكار وعن المجال المؤسسات الناشئة وما هو دورها في إنجاح الاستثمار في ولايتنا. هناك توصيات في الأخير، من بين التوصيات هي أن يكون هذا التنسيق يكون تنسيق ما بين
بين اللجان الثلاثة أو ما بين الركائز التي تحدثوا عليها حتى يكون هناك تطور في الاستثمار في ولايتنا. الجلسة الأولى والتي كانت حول التوجهات الجديدة لقانون الاستثمار 18/22 أولا هو إنشاء خلية ولائية لدعم وتطوير ومرافقة الاستثمار. ثانيا ضرورة ترخيص مبدأ حرية الاستثمار والشفافية والمساواة من خلال تجسيد القطيعة مع العالمية التي تضبط الاستثمار لا سيما مع المستثمرين الأجانب. ثالثا ضرورة تفعيل القطاعات والمناطق ذات الأولوية في الاستثمار على ضوء نظام القطاعات التي جاء به قانون الاستثمار الجديد 18/22 وخاصة المواد 28 27 و 26.